الناس اللي بتقول ان سوق العقارات نايم ومفيش بيع ومفيش شراء ومفيش حركة في القطاع. انا عايز اقول لحضراتكم انك غلطان. ان العقارات اللكجري اللي هي بتكون فوق $500,000 دي ما بتقعدش، لان الديماند عالي جدا جدا على العقارات اللكجري. يعني حضرتك احنا 120 مليون نسمة، فينا 15% أغنياء، يعني بنتكلم فوق 20 مليون غني في مصر. لما بيحب إن هو يكبر البيت بتاعه أو يحب يجيب لأولاده بيوت، بالتالي واحنا بنقدم كام شقة أو كام وحدة فاخرة في السنة؟ مصر بتقدم كام؟ يعني 100,000، تزيد شوية تقل شوية. طب احنا 20 مليون غني على 100,000 وحدة بس، يعني احنا ما كملناش حتى 1% إن احنا نغطي احتياجات ال20 مليون. 1% يعني 200,000، احنا بنقدم 100,000. فبالتالي عليها طلب رهيب. ده بالعكس، يعني احنا محتاجين نبني كومباوندز اكتر فاخرة اكتر. طب هي الفجوة فين؟ طيب بما ان بقى ان العقار اللكجري ما فيهوش مشكلة، امال احنا ايه الازمة بتاعتنا؟ ازمتك موبايلك. انت حضرتك حاطط موبايلك على سيجمنتيشن فيلات وتاون هاوسز وشقق فاخرة، وحضرتك دخلك اقل. طيب تيجي بقى نتكلم بقى يعني ايه على ارض الواقع. الفجوة في الدخل حضرتك والقسط بتاع المطور، في لسه فجوة ما بين الدخل وما بين القسط. طيب بيتحل ازاي؟ المطور بيطول فترة السداد وبيقلل شوية الاقساط، فبالتالي انت بتقدر ان انت تدفع. طب مش قادر تدفع، خلاص يبقى احنا كده محتاجين ان احنا نروح لمشروعات الخاصة بالدولة اللي فيها مقدمات 1.5 و2% و3% واقساط بتوصل لحد 15 سنة. طب مش ظابطة معانا المشروعات الدولة تخص بيها، يعني زي مثلا سي تي ايج و اس تي ام والحاجات ونيشنز اوف سكاي والكلام ده. يبقى خلاص في الحالة دي وفاوندرز، في الحالة دي هنعمل ايه؟ هنتجه للإسكان الشباب الخاص بالدولة، أو الإسكان اللي هو المتوسط زي دار مصر وجنة مصر والحاجات دي. وبعد كده مش ظابطة معانا الإسكان الاجتماعي. حضرتك ما تبقاش دخلك مثلا متوسط وبتبص على فيلا لاكجري وتقول مين بيشتري الحاجات دي؟ يا جماعة احنا كلمة 20 مليون غني، احنا في دول حوالينا عربية يعني تعداد سكانهم 2 مليون و6 مليون و8 مليون و4 مليون. يعني انت اصلا قد 4 5 دول بال20 مليون غني اللي عندك دول. فلا الطلب عالي جدا، بس في فجوة فعلا في الطبقة المتوسطة أو العقارات المتوسطة اللي هي مثلا بتبقى مثلا من 5 مليون لحد 10 مليون. الفكرة كلها في الأقساط، إن أغلبية السيجمنتيشن دي بتكون موظفين، فبالتالي إيه الموظف اللي هيعرف يدفع الكوارتر ده أو الأقساط دي كلها؟ فالشريحة بتقل. ولكن لا، هيبقى في حلول طبعا الفترة الجاية، والدولة دلوقتي شغالة على الموضوع ده. بس حتة ان العقارات ركود والكلام ده، لا مفيش الكلام ده، بالعكس خالص. الارقام هي نفس الارقام بتاعت السنة اللي فاتت مع ان الدولار نزل. فالاول كان بيقولوا خايفين فالدولار عشان ما يزيدش فنلحق نبيع. طب مش، لا مفيش اصلا بانيك دلوقتي، وبالعكس الارقام زي ما هي وزادت بالدولار. تمام، عشان بس لو حد عايز يحسب بالدولار زادت. فمحتاجين بس ما نتكلمش عن القطاع ده بشكل سلبي، لان هو يعني بيأثر على اكتر من 50 صناعة وحرفة. العقار ده عبارة عن حديد واسمنت، ودي مصانع شغالين فيها عمالة مصرية، وكمان الاسمنت ده بيتظبط بالغاز. طيب غير كده لما بيحصل نقل الحديد والاسمنت والرملة والكلام ده، بيبقى في شركات نقل ومقاولات شغالة وفي مرتبات بتدفع. ولو ما بننزل الارض عشان نحفر ونعمل اساسات، ما في عمال وفي شركات مقاولات ومهندسين. طب بعد ما العقار بيخلص، مش في اجهزه كهربائيه بتتحط في العقار ده، وفي سجاد بيتحط في العقار ده، وفي الموتال وفي خشب وفي حديد طب هي 50 حرفه وصناعه في العقار ده. مش عايزين نتكلم بطريقه وحشه عنه، لان هو بيمثل 25% من الجي دي بي المصري. فحضرتك من غير ما تقصد بتأذي زميلك وبتأذي صديقك وبتأذي اخوك وبتأذي اهلك ووالدك. فما نتكلمش بطريقه سلبيه على اي قطاع في مصر ما دام هو بيجيب فلوس وبيجيب دولارات، وفي نفس الوقت بيخلق فرص عمل.